بعيدا عن هدف بيراميدز اللي اتسجل في فاركو في الغريب جدا، تعال نشوف تصريح اسلام الشاطر مع مهيب عبد الهادي في حضور الكابتن احمد سليمان بيقول ايه. لو نادي الزمالك عنده المقدره ان هو يقدر ياخد لعيب من الاهلي يوريني، اتفضل. ما هكلمك في القصه دي، محدش يقول لا على فكره، ومحدش هيقول لك لا. لو انت عندك المقدره. احنا بننتقد ده. لا بتنتقده ليه؟ عشان دي احنا في عصر فرقه احتراف. جماهيريه، مفيش ودي حاجه اسمها فرقه كده جماهيريه. لا مفيش حاجه اسمها كده، وفي احساس للجماهير وفي ارتباط للجماهير باللعيبه. هقول لك ده اسمه ايه؟ فيجب انا عارف ان يجب على مجلس ادارات الانديه انها تحافظ على لعيبتها. الزمالك لو يقدر ياخد لاعب من الاهلي يتفضل. ورجع مهيب بيقول له يعني احنا عيب، احنا بقينا بنمنع الكلام دون وما ينفعش، واصل الانديه الجماهيريه مرتبطه بلاعيبتها معينه. قال له لا يا سيدي عادي، عايز تقدر، لو تقدر وريني. انت مين؟ اسلام الشاطر مين؟ اسلام الشاطر انت مين يا نجم؟ الناس دي طلعت علينا منين يعني؟ انت ازاي بتتكلم عن الزمالك كده اصلا؟ انا اول مره اشوف مسؤول بيقول كده. اي حد بيتكلم في الموضوع ده اعرف انه بيهري. نادي الزمالك يجي يتدرب عندك انت بتنسى انت منين يا ابني؟ انت ايه؟ مفيش احترام خالص للدرجه دي. ده في حضور مين؟ في حضور عضو مجلس اداره كابتن احمد سليمان. يعني انا لو مكان احمد سليمان يعني الراجل ده كان زعل، كان اتقال له كلام ما يعجبوش. مين الناس دي؟ مين اللي كانوا مع مهيب دول؟ اتكلم على اسلام الشاطر اللي ملوش تاريخ في الحياه، واسامه حسني كان مهاجم على الله، اتصلت على قفانا مش اكتر. انما هو ما عندوش، هو معروف هو مكانه دلوقتي، هو ماسك ليه في الاهلي، هو معروف ليه، انما هو ما عندوش اي مقدمات ولا اي مميزات في اي حته. احنا بنشوف ناس غريبه بتطلع علينا بتقول كلام مش مسؤول. يعني لازم وانت بتتكلم على الزمالك تتكلم بكل احترام وبكل ادب، لا اما اتكلم على فرقتك بس. انما المنظر ده لا. يعني الراجل اللي عمال يقنعه ان الزمالك خد بطوله افريقيا وصعد كاس عالم للانديه والبطوله اتلغت، يقول له لا مفيش الكلام ده. هو انتوا حد بيقول لكم كلام احنا ما نسمعش عنه حاجه؟ يعني انتوا بيجي لكم سكريبتات كده بتتوزع عليكم تقول نقدوا اي حاجه؟ انتوا ضد المنطق ولا ايه الموضوع بالظبط؟ لازم حد يطلع يرد على الراجل ده يا جماعه. ما ينفعش يتساب يتكلم كده بطريقه وطريقته مش كويسه. اتكلم بادب شويه يا سيدي، اتكلم عن الزمالك، هتحترم نفسك ما تتكلمش. يلا سلام.